بيئة الدنيا في البيت. والشريعة الإسلام له علاقة بالتجارة. التاجر المسلم، الزارع المسلم، الحاكم المسلم، الرجل المسلم، المرأة المسلمة. الإسلام هو عبارة عن الحياة. بس أمامه الآخرة. اتباع الشهوات ليس مقصد حياته. محل تكميل الشهوات هو في الجنة. أعد الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ورضا الله أكبر وأوسع. لما يأتي على هذا الطريق لما يتبع طريق الدنيا فهو يشغل دماغه وفكره على هذا. الفقير عليه الأوامر التي يتعلق بالفقر، والغني يتعلق عليه الأوامر التي يتعلق بالغنى. الزوجة عليها الأوامر التي يتعلق بالزوجية. كل واحد عين له طريقة. الآن عليه أن يمشي على هذا الطريق ويترك طريقه ويتبع طريق الآخرين. هذا ليس طريق. كل واحد يقول للآخر: أنت لماذا لا تعطي حقي؟ أنت تعمل ما عليك. أنت تعمل ما عليك، تعطي ما عليك، ولا تتفكر، لا تطلب ما عليهم لك. رجل يتبع الشهوات ولا ينظر إلى الأوامر، ورجل هو يتبع الأوامر يبقى في الحجرة، ليس عنده قصور وليس عنده بيوت كبيرة، ولكنه لا يرتكب الحرام لأجل البيت ولأجل المال. لا يرتكب الحرام، هم لا يكونوا سواء. واحد يرتكب الحرام لأجل الحوائج الشهوات، وواحد يوقف نفسه. بعد النتيجة كل واحد يعرف. في بعض الأعمال يأتي هذه الأشياء في الداخل: الاستعداد بالدعوة، والأوامر التي يتعلق بالجميع، تقوية الإيمان، هذا على الجميع. إذا ما تعلموا هو لا يقدر على أن يؤدي الأوامر التي عليه. نتعلم الإيمان ونتعلم تذكرة الإيمان والآخرة، هذا على الجميع. الإخلاص، أمر الإخلاص على الجميع. تقوم بالأوامر لآخرتك ليس لدنياك. كما أن النعمة الآخرة تقوم بالجهد لأوامر الله لإرضاء الله عز وجل، ولا تقوم بالأعمال لأن تكون معروفا في الناس. رجل يرتجل وفي قلبه: أنا أكون معروفا، أنا على الرقم الأول في العالم، أو أنا أغنى الناس في العالم. أكون أغنى رجل في العالم. أو يقوم بأعمال الدين
ولكن يعني يتعلم الدين ويعلم الآخرين وينفق المال على الآخرين، ولكن في قلبه الناس يقولون هذا سخي وهذا عالم. الناس يقولون هذا قارئ وهذا عالم. في بلدته أو في دولته لا يوجد أشجع من هذا ولا يوجد أسرع من هذا، فهذا فعل لأجل اسمه. في الدنيا يصير معروفا. كل معروف لا يكون مقبولا، وكل مقبول لا يكون معروفا. فعلمنا أن نقوم بكل عمل للإخلاص. التاجر تاجرا كان أو زارعا يقوم بالعمل لإرضاء الله عز وجل، يكون له علاقة بالله عز وجل. وكيف يأتي هذا فينا؟ أمرنا بأن نقوم بحلقات التعليم، وأمرنا بالدعوة. كل واحد يدعو وكل واحد يقوم بحلقة التعليم. سنة واحدة خير وأحسن من العالم كله. عمل صدر من جناب الرسول الجسد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأغلى من كل المخلوقات. هذا جهل. الذي يرى الأشياء أفضل من سنة الرسول هو جاهل. هو يسوي بين الحديد والذهب. العمل الذي صدر من جناب الرسول صلى الله عليه وسلم، كما أن جسده أغلى من كل المخلوقات، هكذا العمل الذي صدر من جسده هو أغلى من 7 سماوات وأراضين. والذي في قلبه يقين هو في كسبه يتبع السنن، وفي لباسه يتبع السنن، وفي أكله يتبع السنن، في جميع شؤون حياته يتبع سنن المصطفى صلى الله عليه وسلم. الإسلام ليس في المسجد، والإسلام في سائر شؤون الحياة. أقام الجميع على الدعوة، وأقام الجميع على العبادات، وأقام الجميع على حلقات التعليم. التجار يصلون ويصومون والزراع والأغنياء يؤدون الزكاة. إذا كان عنده مال أكثر يحج. بسبب هذه الأعمال تصلح أحوالهم في سائر الحياة، بسبب الأعمال. لما تعلم أن يمشي صحيحا في بيت الله، فخارج المسجد يمشي صحيحا. هنا في المسجد في المساجد